وهذا عندهم شي غيره على البلاد ديالهم، عندهم شي غيره ديال الوطن ديالهم. وهذا مشروع ملكي اللي بقينا صابرين. الفضاء مسدود. ماشي مسدود، هما ولا كيعطيو الثاني وحدين كيديروا داك الشيء ديال الحلوه. واش هذا مشروع ديال الحلوه؟ السلام عليكم. بصفتي كرئيس الجمعية الوطنية لتجار السمك بمدينة المحمدية بدار البحار، هذا ال marché جا سيدنا نصر الله 2011 في رمضان، جا حط الحجره، و2012 في رمضان جا سلمينا المشروع. والحمد لله المشروع اللي مشينا به بالعمل ديالنا اللي هو تنجح دابا، ناجح 100%. ولكن الاكراهات، باش ما نطولوش في هذا الشيء، اكراهات اللي سميتو ما كاينش شي لجنة اللي كتجي تواكب المشروع. خلوا الجمعية بوحدها اللي كتواكب المشروع. اولا الماء تقطع علينا، يلا دخلنا في 2012، دوزنا 4 شهور تقطع علينا الماء. مشينا مع السيد العامل وقسم شؤون اجتماعي، مشينا بالمشروع باش درنا الماء individuel، باش كل واحد يكون عنده compteur ديالو، حيت قطعوا لنا الماء. كانوا داروا compteur واحد، ما يمكنش هذاك compteur واحد غادي يغسلوا به ال marché، يغسلوا به الحواته. طلعت واحد la somme تقريبا واحد شي 6 مليون و800، ولكن المؤسسة الله يكثر خيرهم خلصوا لنا ذاك مؤسسة محمد السادس، خلصوا لنا ذاك الماء والضوء وكل شيء. درنا المشروع ديال الماء individuel ودرنا ماكينة ديال la glace ديال 3 طون، وهذه تقريبا فوق 8 سنين، فوق 8 سنين الماكينة ديال la glace راه واقفه. كاين اسباب. الوقيته اللي تجمعنا مع قسم الشؤون الاجتماعي وجميع السلطة واللي حضرت معنا ليديك كل شيء، ليديك طلبت منا الموافقة ديال المجلس. alors المجلس كان المجلس ديال العداله، ما بغاوش يعطينا الموافقه، لقاو قال لك تقريبا واحد 70% ديال التغيرات في ال plan. احنا ما غاديش بقينا شادين يدينا، ولاو عائلات عايشين، يعني سيدنا نقد واحد الفئة فقيرة خاصهم فين ياكلوا الخبز، خلينا بقينا شادين ناضلين الى اليوم هذا. والاسباب عاوتاني اللي هما خلقوا لنا واحد الشوايات في جنابنا اللي ولاو كيبيعوا الحوت خضر، وداروا الضالات، فتحوا الضالات وداروا الضالات وداروا الشوايه الفوق منا، ولاو كيبيعوا الخضر ولا ديروا الشوايات، يعني اثروا على ال marché حتى في البيع والشراء ديالو. ولكن فيني هاد السلطة اللي كتراقب هاد الشيء؟ ما كاينش المراقبه. ها الاتفاقية دابا حاليا المفهوم هو الاتفاقية ديال الجماعه. واش عندكم اتفاقية ديال الجماعة باش يتكلفوا لكم بالضوء والماء؟ لا، ما عندناش اتفاقيه. مؤخرا دخلت لعند الرئيس حاليا، الرئيس ديال حاليا ديال المجلس، وعطيته واحد الشكاية في الموضوع. قلت له هاد الشكاية بغيناك تشوفها بعين الاعتبار، دائما نحطها في bureau de l'ordre، بغيناك تشوفها بعين الاعتبار. والمجلس وحنا ما عندناش الماء، ما يمكنش نبقاو بلا ما. دابا من 2012 حنا كنجيبوا الماء من البحر، وحنا مقبلين كاس افريقيا وكاس العالم، حتى من الشوايات مغطينهم مع بالقصدير، وعائلات ولا كتجي ياكلوا عندنا. يعني ال marché عندنا تعرف الانتاج ديالو. حتى من عندنا واحد ال centre اللي هو كنا كنديروا فيه التكوين، وكيجيو جميع الجمعيات كيديروا التكوين ديالهم تما، كاين اللي حنا مراقبينه. هذه تقريبا واحد شي 3 سنين هنايا جابوا واحد الجمعية ولحوا لنا الورق ديال سيدنا، التصاور ديال سيدنا، المشاريع ديالنا، الورق ديالنا. يعني عرفنا عندنا كانت واحد الفئه. مصادر كتقول ان المركب الاجتماعي والتجاري المواكبه بائع السمك، ان الملك محمد السادس عطى هذا المشروع لهذه الجمعيه، حتى كنتفاجئوا من خلال مصادر الساكنة مدينة المحمدية والفعاليات الجمعويه، لقاو بان الفضاء كان عندكم واحد المقر ديال الفضاء، فتم يعني دخلت هناك واحد الجمعية ما اللي هي كتهتم بشؤون البحاره، وربما انها استولت على هذاك الفضاء ديالكم، رغم ان الملك محمد السادس الله ينصرو يعني هو اللي جاد الشن وكيعطي المشروع بصفة رسمية للمركب الاجتماعي والتجاري مواكبة بائع السمك، والملك عطى الانطلاقة ديالو وقال هذا المشروع لهاد الناس. كنتفاجئوا بعد 3 سنوات تم اقحام المكتب، مكاتب اللي فوق فضاءات اللي ديال المركب اللي كانت غتكون متنفس وتعبئه وتكوين بائع السمك وفضاءات جماعية تكون، كتفاجئ انها اغلقت. ما هي الاسباب من فضلك؟ الاسباب ديال هذا الشيء، كاين الناس اللي كانوا في السلطه، في العمالة والمسائل، كيقلبوا على ريوسهم. بكل صراحه، ما غاديش نقول لك، كيقلبوا على ريوسهم. اما حنا ما عندهم ما يصوروا منا، حنا ما كنمشيوش معاهم في الطريق يعني ديالهم. السلطة السابقه. اه، السلطة السابقه. واحد العدد كان العميل ذاك الشقاف، واحد العدد اللي هو حبسهم من العمل، وقفهم من العمل ديالهم، راه منهم رئيس اجتماعي، منهم كاتب العام، منهم رئيس ديال la DIAGI، منهم واحد العدد توقفوا من العمل ديالهم. يعني هاد الناس ما المشروع هذا على قبل المشاريع هي ملكيه. اه، مشاريع، هذا مشروع ملكي، مشروع ملكي، وكيديروا فيه هذا الشيء، اللي كيديروا فيه هذا الشيء حشومه، عار عليهم. هادو ما عندهمش الغيرة ديال على البلاد ديالهم وعلى الوطن ديالهم. وحنا جمعية عندنا الغيرة على البلاد ديالنا وعلى الوطن ديالنا. احنا سيدنا ناصر الله اللي عطانا المشروع، بصفتي انا كرئيس الجمعية عطاني المشروع، وجا تسنى عندي la base وفسرت ليه هذا ال centre شنو كنديروا فيه، شنو كنعملوا فيه، واحد العدد ديال المشاريع اللي قلتها لسيدنا. بان الفوق الفضاء غيكون فيه، يعني فضاء اللي فوق غيكون فيه تكوين. فضاء تكوين. الملك محمد السادس. دائم محمد السادس. يعني فسرت ليه، قلت له ودي غادي يكون عندنا داكشي ديال التكوين، غادي يكون عندنا شي تكوين تما اللي اي واحد بغى يدخل الميدان ديال البيع والشراء ديال الحوت، بحال هادو ديال البائع متجول وسميتو، كنجي نهودو ال terrain، كنطلعوا الفوق اللي تما نكونوه وغندرجوا في اطار المبادرة الوطنية التنمية باش يعطيوه موطور ولا شي حاجه. فين حنا الفائدة ديالنا هي الانسان كتوجد العائلة لقمة ديال العيش ديالو. ورغم ذلك كنت انا واحد المشروع اللي هو قلت لسيدنا، يعني قلت له سيدنا راه ان شاء الله غندير واحد التكوين للبحاره، وبخصوص ديال اعالي البحار، البحارة اللي مات مات واللي باقي عايش فوق 60 عام، خصني يكون عندنا الخلف. وسيدنا فرح وايدني في هذه الفكرة هذه اللي غندير واحد التكوين للبحاره، لان دابا كاين عدد ديال البحارة اللي باغيين شي بحارة اللي يخرجوا مع البحر، ما كيلقاوش البحرية والو. يعني جابوا واحد لا علاقه بالبحر، لا علاقة بحتى شي حاجه، جاو حيدوا لنا الوراق ديالنا، الوثائق ديالنا، الصور ديال الملك من الفوق نحوم لينا ودبدوا السوارت. يعني هذوك الناس اللي هما تحبسوا، اللي هما وقفوا من السيد العامل، بغاونا باش ندابزوا معاهم، حنا عرفنا بغاونا باش ندابزوا معاهم باش يصيفطونا للحبس ويصيفطونا كلشي. وهذا عندهم شي غير على البلاد ديالهم، عندهم شي غير ديال الوطن ديالهم. وهذا مشروع ملكي اللي بقينا صابرين. الفضاء مسدود. ماشي مسدود، هما ولا كيعطيو الثاني الوحده، وحدين كيديروا داك الشيء ديال الحلوه. واش هذا مشروع ديال الحلوه؟ وحنا انا عندي، حنا سيدنا ناصر الله اللي عطانا المشروع، بصفتي انا كرئيس الجمعية عطاني المشروع، وجا تسنى عندي la base وفسرت ليه هذا ال centre شنو كنديروا فيه، شنو كنعملوا فيه، واحد العدد ديال المشاريع اللي قلتها لسيدنا. بان جابوا واحد الجمعية ولحوا لنا الورق ديال سيدنا، التصاور ديال سيدنا، المشاريع ديالنا، الورق ديالنا. يعني عرفنا عندنا كانت واحد الفئه، واحد العدد كان العامل ذاك الشقاف، واحد العدد اللي هو حبسهم من العمل، وقفهم من العمل ديالهم، راه منهم رئيس اجتماعي، منهم كاتب العام، منهم رئيس ديال la DIAGI، منهم واحد العدد توقفوا من العمل ديالهم. يعني هاد الناس ما على قبل المشاريع هي هذا مشروع ملكي، مشروع ملكي، وكيديروا فيه هذا الشيء، اللي كيديروا فيه هذا الشيء حشومه، عار عليهم. اعملوا like للفيديو واشتراك بالقناة.